نفس السعر كله؟ هذه بالعشرة. بالعشرة. اعطينا كيس الزكاة. تفضل حبيبي. حبيبي، اهلا وسهلا. ما يقدر أبوه. هسه انا اوفر لك يا بس بدك تطلع بس تعال بس قول لي انا افصل انا احكي اماكن اقول. ايه يا عمي. كيلو ونص. تمام. 6000.